والباك صعيب، راهو لازم برشا قراية، تتاخذش الباك. توا كي عرفنا اللي نحنا برمجونا حاجات خارج على نطاقنا، ولينا نعرفوا اللي نحنا برمجابل. انت ومخك كيما اي شخصية في ال jeu vidéo. في ال jeu vidéo اش تعمل دوما تحل ال jeu؟ تبدا تكري في ال personnage نتاعك وتصنع فيه، شنو هو لون شعره، شنو هو لون وجهه، عينيه، عنده لحية ولا لا، ترانيه، تردو musclé، غني، وتطوره وتقويه. انت زادة في الحياة كيما شخصية لعبة، donc عندك ال contrôle وال pouvoir باش تبدل الشخصية متاعك كيما تحبها انت. الهدف رقم واحد هو تختار انت شنو الهدف متاعك وشنو تحب تولي في المدى القريب البعيد كيما تحب انت. ثاني حاجة، مخك كيما الثانية، تزرع فيه الشوك ينبت لك الشوك، تزرع فيه الغلة ينبت لك الغلة. بذرات متاع مخك هي يا سيدك بن سيدك الأفكار اللي تدخلها لمخك. donc à partir من اليوم ما عادش تخلي حتى فكرة سلبية تدخل لك المخك وانت ما في بالكش. لازمك ديما حاضر وتفيق بأي حاجة يحكيها لك القرد اللي تشعبت في راسك. القرد اللي تشعبت في راسك في أي امتحان يعرضك في حياتك. لا تنجح في ال permis وتو تاخذه، هاي تاخذه برشا مرات. انت وجه باك وتتاخذ الباك، لا قريت انت في وسط العام باش تاخذ الباك، والباك صعيب راهو لازم برشا قراية، تتاخذش الباك. نقول لك حاجة، سيب عليك من الخدمة ذي، خدمة صعيبة وفيها برشا فلوس. شوف حويجة بالخفة على قد جرمك، مسمار في حيط، خبيزة تشرب فيها الحليب وتنني واركش. سيب عليك. من اليوم زهيني وما عادش تزرع الشوك. يلا جو.